شفتوها معايا. هانتوما الكرعين راه طايبين زبده هانتوما، وكما قلت لكم راه ديال هذا الوقت ديال البرد والشتاء. السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا على خير وبخير بصحة جيده. اليوم غادي نوجد معكم الكرعين، هاد الاكلة ديال هاد الوقيته ديال البرد، والكميه كتبقى على حسب افراد العائله. هنا عندي واحد البصله اللي شلطتها، هنا عندي الحمص، هنا عندي القزبر والمعدنوس. غادي ندير العطريه، ندير الابزار، سكينجبير والخرقوم، واحد نص معلقه ديال القرفه. غادي ندير الملحة وغادي ندير الزيت، زيت البلدية. صافي غادي نديهم فوق النار يتقلاو، ومن بعد غادي نمرق عليهم. هنا بعد ما تقلاو غادي كما شفتوا معايا انا راه مرقت بالماء غليان. صافي غادي نسد عليه. هنايا خديت الكسكاس ديال الكوكوط، غادي ندير فيه les blés. غادي نزيد معاه الزبيب اللي مغسول، غادي نخلي حتى هذوك الكرعين يدخلهم الطياب مع الحمص، وغادي ندير هاد الكسكاس وسط من الكوكوط. هانتوما غادي تشوفوا معايا في الطريقة. كما شفتوا معايا بعد ما الكرعين دخلهم الطياب غادي نحط هاد الكسكاس وسط من الكوكوط. هانتوما باش هاد les blés والزبيب يجيو مفورين وتجي فيهم ديك النسمه ديال العطريه ديال القرفه. دابا غادي نسد عليهم ونرجعهم يكملوا. هنا كما شفتوا معايا بعد ما وجدوا الكرعين، هانتوما داك les blés والزبيب كديروه في الكسكاس، كتطلعوا ديك المريقه كيجي رائع. هانتوما وكما شفتوا معايا انا درت ورق cuisson غير باش ما يطيحش ليا داك les blés في المريقه. كما شفتوا هما الكرعين حتى هما جاو معايا. هما الكرعين راه طايبين زبدة هانتوما، وكما قلت لكم راه ديال هذا الوقت ديال البرد والشتاء.